السلام عليكم. الديفيوزر والجريلات دي فكرة حلوة إن هي معمولة بلاستيك، توفر في التكلفة، وممكن يعني ريسايكل تقدر تشتغل بعد كده تاني كويس. واخد اعتماد السي اي ده زي اليوروب كده، زي اللي هم الاعتماد اوروبا والكلام ده باذن الله. ده مصنع في الصين، دي دوي يو حاجه كده ماشي عشان اسمه صيني مش عارف بالظبط، بس المهم ان هو ديو اوي كويس. والشركه دي عندها اكتر من منتج، ولكن اللي انا يهمني او اللي انا لاحظته هو الديفيوزر يعني. ممكن حتى ان نبص عليه. وفعلا هو بلاستيك بلاستيك ما بيكسرش، فدي حاجة جميلة جدا يعني. تمام، حاجة هايلة. تمام. وفي اهو، وفي ستاندر كتير، وفي تمام كويس. فيا جماعة كله بلاستيك يعني، تقريبا هو المسمار بس اللي هو اللي معدن، وبعد شوية ان شاء الله يحولوه بلاستيك برضه. تمام. كويس. واعتقد ان هو يعني هو الستاندر واحد، ستاندر واحد يعني، حتى هو الاستاذ بيقفله وبيفتحه، بيقفل وبيفتح الريشه بايديه عادي. تمام. فبالتوفيق ان شاء الله طبعا اهو. مم. مم. كويس، اتفضل. هو ده ممكن تقفله وتفتحه تاني تفتح الريشه. خد ده كويس. بص حضرتك، يعني هو بيفتح وبيقفل الريشه عادي جدا. تسلم. ايوه تسلم، شاكر جدا للزواج. شكرا. شكرا.